الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية الشجار للمرأة المتزوجة علامة على نشاب خلاف مع زوجها في الحياة والله أعلم. رؤية المشاجرة مع أقارب الزوج للمتزوجة علامة على تفكك عائلتها والله أعلم. رؤية الشجار مع شخص مجهول للمتزوجة علامة على سوء معاملة زوجها لها والله أعلم. رؤية الشجار مع زوجها للمتزوجة علامة على طلاقها وانفصالها والله أعلم. رؤية الشجار بين زوجين للمتزوجة علامة على الشك والغيرة والله أعلم. رؤية الشجار في البيت للمتزوجة علامة على فقرها والله أعلم. رؤية المشاجرة مع الحمل المتزوجة علامة على بغض وكراهية الآخرين والله أعلم. رؤية المشاجرة بالعراك والضرب مع الحمل المتزوجة علامة على عصيان وتمرد أبنائها عليها والله أعلم. رؤية المشاجرة للمطلقة علامة على المشاكل مع أهلها. رؤية الشجار بين شخصين مجهولين للمطلقة علامة على إشعال الفتن والله أعلم. رؤية الشجار مع الأخ للمطلقة علامة على قهرها والله أعلم. رؤية الشجار بين شخصين غريبين للمطلقة علامة على تدخل الآخرين في حياتها والله أعلم. رؤية الشجار بين الناس في المنام للمطلقة علامة على ضيق معيشتها والله أعلم. رؤية المشاجرة مع الأم للمطلقة علامة على عدم استقرارها في حياتها والله أعلم. رؤية المشاجرة بالضرب مع الأخت علامة على وحدتها وتعبها في الحياة. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تتشاجر، لو المطلقة شفت لها بتتشاجر مع طليقها، علامة اللي هو يعني خز أموال منها والله أعلم. ورؤية المشاجرة في المنام للحامل علامة على المشاكل في الحمل وإصابتها وخدشها من المشاجرة علامة على تعرضها لوعكة صحية في هذا الحمل والله أعلم. رؤية الصلح بعد الشجار في المنام للحامل علامة على خلاف مع زوجها. رؤية الشجار بين أطفال للحامل علامة على عدم رضا زوجها والله أعلم. رؤية الشجار والصراخ للحامل علامة على تعبها في الحمل. رؤية الدخول في شجار للحامل علامة على ذهاب مالها. رؤية المشاجرة مع صديقة مقربة للحامل علامة على عداوة من امرأة والله أعلم. رؤية المشاجرة بالعراك للحامل علامة على حدوث فتنة في بيتها والله أعلى وأعلم. من رأى أنه يشاجر شخصا بغير حق فإنه يصيبه هم وحزن والله أعلم. رؤية الشجار مع الشتم علامة على الظفر والتمكن من حقه والله أعلم. رؤية الشجار إلى حد الضرب علامة على سلب المال من المضروب والله أعلم. رؤية الشجار والصراخ علامة على مخالفة العهود والمواثيق في الحياة والله أعلم. قال الشيخ النابلسي: الشجار دليل على الهم والغم للرأي والله أعلم. رؤية الشجار مع شخص في الحلم علامة على ضعف الرأي وقلة حيلته. رؤية الشجار والنزاع علامة على المطالبة بمال ليس من حق الرأي. رؤية الشجار نتيجة اختلاف الآراء علامة على سوء ظن بالآخرين. رؤية الشجار نتيجة الغضب علامة على نكران الرأي فضل الآخرين عليه. الشجار علامة للاجتهاد في طلب الرزق. رؤية الشجار مع شخص علامة على طلب المنفعة من هذا الشخص والله أعلم. وقيل: من رأى نفسه منصف في الشجار فإنه لا ينال شيئا من طلباته والله أعلى وأعلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري.